صباح الخير على احسن متابعين. عارفه راسي غابره عليكم شوية، غير الضغط ديال الخدمة، ولكن راكم ديما في البال. هاد الصباح جيت نقول لكم واحد النصيحة من القلب. اختي صاحبتي، اهتمي براسك وكوني اهم حاجة في حياتك. بزاف ديال المرات كنضيعوا وقتنا وكنحاولوا نرضيو الناس، نعاونوهم، نبقاو واقفين معاهم. هادشي ماشي عيب، لكن فين انتي وسط هادشي؟ فين راحتك؟ راه ماشي انانية الا بغيتي ترتاحي ولا خديتي وقتك او قلتي لا شي حاجة انت ما باغياهاش. بالعكس، ملي كتكوني مرتاحة من الداخل كتقدري تعطي بزاف وكتولي حياتك متوازنة. اليوم ديري وعد مع راسك: انا غادي نكون الاهم في حياتي، ماشي في حياة الاخرين، وصدقيني غادي تحسي بالفرق. هنا نقول لكم صحاباتي، كتبوا لي في التعاليق شنو الحاجة اللي غادي ديري اليوم من اجل راسك. وبهذه المناسبة استعدوا واحد القصة غادي تعجبكم بزاف، وما تنساونيش من تعاليقكم الزوينة ومن دعمكم ومن طاقتكم الزوينة. السلام.